سي بون. دابا جو بونس وقيلا طلع ياك. السلام عليكم. بوكل دوغي سي فو بلي. لا ليدي وام مرحبا. سي بون طلونسا. دونك السلام عليكم. بالنسبه للناس ديال فيسبوك يلاه طلعت اللايف دابا وعاود قطعت وعاود بديت. جيسبر انكم تكونوا كاملين في الوقيته وتكونوا معنا. اول لايف درناه لكم من مورا العيد. جيسبر تكونوا دوزتوا العيد ديالكم بخير وعلى خير. دونك معكم شيماء مره اخرى من مجوهرات اميره اللي كنتوجدوا في مدينه سطات بالضبط في زنقه الذهيبيه الرقم 61. مرحبا بكم كاملين. ما كيطلعوليش لي كومونتير ما عرفتش علاش. دابا نشوف. اسكو vous avez les rivières؟ وي لالا صالحه كاينين. دوزي عندي ان شاء الله سيغ بريفي نوريهم ليك. هاديك اللي دايره في عنقك لالا زينب مرحبا. الوغ هنا في عنقي لابسه لكم دو موديل. كاينه هادي اللي صراحه ان كود كور. كوكو اختي خديجه صافا لاباس عليك واش على خير مرحبا. الوغ هادي ما شفتش البري ديالها 2700. هانتوما لي في لابسه لكم دو شان كود كور صراحه. سورتو هذه اللي كتجي هنايا في العنق لاصقه. نحاول نزومي باش فوالا باش تشوفوها مزيان. كتجي على هذا الشكل. راه كتجي فيها اون شان شوبار او ميم طون في هاد لاشين اللي كتجي اوفال. شفتوا انا هنا شويه قصرتها لكم مي نورمالمون هذا هو الطول ديالها. شفتوا كتجي شويه طويله. هانتوما البنات كيفاش كتجي غزاله. كتجي طويله فيها شين شوبار وهاد الشين هكا اوفال. غزاله صراحه. سامبل. عيد مبارك علينا وعليك الاخ عبد الرحيم. مساء النور. مساء النور لاله شامه مرحبا. مبروك العيد علينا وعليك لاله عليا. سالو مبروك عواشر. الله يبارك فيك اختي اسماء علينا وعليك. مبروك عواشركم كاملين. دونك فوالا كاينه هاد لا بروميير شان. هانتوما كيفاش دايره والله الا غزاله صراحه. دايره 2700 2700 درهم. فيها اون شان شوبار صحيحه وغليظه وفيها هاد لي زانو هكذا يعني كتجي سامبل تلبسوها هكذا بوحديتها. وكاينه هاد لاشين تاني اللي لابسه انا هنايا معاها. سلام جيري حبوبتي لوفيو. مرحبا اختي هاجر صافا لاباس عليك وشي مزيان. الله يحفظك ليا الله يخطيك. شيماء راكي منوره. الله يبارك فيك لالا الله يخطيك شكرا بزاف. دونك لاشين عندي لكم حتى هذه ديال كارتي. دونك هذه راه كاين لونسومبل ديالها كامل. هانتوما في هاد لاشين رقيقه مع البوندونتيف وكاين حتى لي زارتيكل ديالها الاخرين. دونك نكملوا ان شاء الله باذن الله مع لا غورمي ديالها اللي غادي نوريها لكم دابا تو سويت. هانتوما لي في بالنسبه لا غورمي ديالتها ها هي كيفاش دايره على هذا الشكل. فيها شان شوبار وهاد السميسه هادي اللي كتجي هكا اوفال. شفتوا دونك لاشين غزاله ديال اليد سامبل ما فيها والو فريمون سامبل. اي لاشينيت ديالها حتى هي زوينه. هانتوما كيفاش دايره. انا بيرسونيلمون عجباتني. جاتني خفيفه هكا بوغ طول لي جور صحيحه وديال دائما من هذوك اللي خرجوا دابا ولاو تري طوندونس. ابخي قولوا لي نتوما كيفاش جاتكم هاد لا كونسيبسيون واش عجباتكم ولا لا. فوالا شفتوا كتجي على هذا الشكل. دايره 2700 2700 درهم. ولا غورميت ديال اليد ديالها دايره 1500 درهم. هانتوما 1500 درهم 1500 درهم 30000 ريال ابوبخي 150 اورو. مبروك العيد. جو فوز ام تري فور. الله يبارك فيك لاله فاتحه. حتى حنا اون فوز ام الله يخطيك. هانتوما لا غورميت ديالها كتجي خفيفه هكا بوغ طول لي جور. ابخي عندي لكم واحد لا غورميت اخرى حتى هي خدمناها هي هادي. سي غورميت رقيقه وفيها دي فيس. دونك هادي ديال لونسومبل اللي فيه لاشين ديالو فيه لي بوكل على هذا الشكل. هانتوما لي بوكل على هذا الشكل. لاشين بوندونتيف لا باغ اي لا غورميت. شفتوا لونسومبل كامل لا غورميت لا باغ لا شين اي لي بوكل كاملين دايرين غير 3500 درهم. لونسومبل كامل ديال الفيس يعني فيه لا شين بوندونتيف لي بوكل لا باغ اي لا غورميت. هنا لا غورميت ديالتو كتكون بحالو غير ما بقاوش عندي. خدمنا لكم يا اما بغيتو لونسومبل د كارتي بحال هكذا يا اما بغيتو بحال هكذا. راه كاينين بجوج. شفتوا كيجي حلو في البيسه. ها هي لا باغ لا غورميت لا شين اي لي بوكل. لونسومبل كامل راه داير الثمن ديالو 3500 درهم 3500 درهم.
دائما منورة شيماء الغزاله ومأدبه. الله يبارك فيك لالا ام جنان هلا اختك، شكرا لك بزاف. خليها ليا لالا فيزا مرحبا. الله يا ودي افيك بليزير، صيفطي لي غير ميساج في البريفي ونخليها لك باذن الله. بالنسبه لاشين كاين كذلك هادي بيان سور لاشين ديال الكارتي البنات، راه خدمنا فيها دو موديل. شفتوا خدمنا لكم هادي راهم بجوج مطوال، خدمنا لكم هادي اللي كتجي على هاد الشكل، وخدمنا لكم هادي اللي لانفيرس ديالها. ما عرفتش انا واش باينه لكم مزيان، كيبان لي نحيدها باش نوريها لكم دو بري. نحاول نوريها لكم البنات دو بري كومسا تشوفوا لا ديفيرونس اللي بيناتهم. نيزيتي با البنات انكم تبارطاجيو لو لايف ان شاء الله باش كلشي يدخل يتفرج فينا اليوم. ها نتوما كاين هذا البوندونتيف وكاين هذا، هما اون فيت سي لا ميم شوز، غير هذا كيجي بحال اللي قلتي في واحد ديزاين هنا بحال صابلي، فيه هنا واحد الستيل بحال صابلي، اي هذا كيجي بلو سامبل عليه. شفتوا كاين لونسوم ديال هذا وكاين لونسوم ديال هذا. شوفوا نتوما شنو تبغيو. شيماء فنان جو فوزيم، الله يبارك فيك لاله عواطف، لاله يخطيك حتى حنا اون فوزيم، ميرسي بوكو. ها نتوما لا باك ديالتو، لا شين بوندونتيف، لي بوكل على هذا الشكل سامبل، اي بيان سور لا شين، ها هي لا شين خلاص في يدي، اي بيان سور لا غورميت ها هي كيفاش دايره، حتى هي لا شين ديالتها رقيقه، اي فيها داك لو موتيف ديال الكارتي كيجيو غزالين. شفتوا لونسومبل كامل داير 3500 درهم، 3500 درهم في السلسله لي بوك لا شين اي لا باغ، 3500 درهم طول لونسومبل ديال الكارتي كامل. عندي كذلك لاشين ديال الفي البنات، هي راه باقا دايره 650 درهم. ها نتوما 650 درهم لاشين رقيقه. سلام اختي شيماء منوره اللايف، ارتيكلات واعرين. الله يبارك فيك لاله سميره، لهلا يخطيك، نتوما اللي منورينا في اللايف، شكرا بزاف. دونك فوالا لاشين ديال الفي ها هي كيفاش دايره، سنيسه رقيقه، وفيها داك لي موتيف ديال الفي تا هما صغيورين. شفتوا هما صغيورين وكيبومبيو شويه، مي كتجي حلوه هكذا في البيسه. نحاول نلبسها لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي. عيد مبارك سعيد شيماء الغزاله، الله يبارك فيك لاله حسنه، لهلا يخطيك، الله يكبر بك. دونك فوالا لي في راه كتجي على هذا الشكل، تيجيو فهاديك لي موتيف الفي هكذا نازلين، كتجي حلوه دايره 650 درهم، 650 درهم. لاشين ديال لوي فيتون رقيقه كتجي خفيفه. بيان سور الا عجبتكم شي حاجه يسوفي انكم تسكرينيوها يدوزو عندي سو بريفي، ونيزيتي با انكم تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يقدر يدخل يشوف لو لايف ديال اليوم. بوتيتر يكونوا ما عارفينش بلي غادي ندير لايف اليوم. ها نتوما لي في لاشين رقيقه ديال فرصه مع لو بوندونتيف خميسه كيجي صحيح على هذا الشكل. هادي داير الثمن ديالها 1300 درهم، ك 1300 درهم. لو بوندونتيف تري سوليد صحيح، ها نتوما بوندونتيف قاصح وصحيح. اي لاشين اللي فيه راها رقيقه، شين رقيقه ديال فرصه، وداير الثمن ديالها 1300 درهم، 1300 درهم، ابوبخي 130 اورو. شفتوا هي كتجي طويله في اللبسه، نتوما كتجي تقريبا هابطه في اللبسه. نحاول نوريها لكم تشوفوها كيفاش كتجي. لا هي وهادي نوريهم لكم لي دو. مبروك العيد، كلشي زوين، الله يبارك فيك الاخ اسامه، لهلا يخطيك، مرحبا. دونك فوالا لي فيها هي كيفاش كتجي في البيسه على هذا الشكل، كتجي فيها خميسه بحال هكذا هانتوما، وكاينه هاد الخميسه وكاينه هاد الخميسه، راه بجوجهم زوينين دايرين لو ميم بري 1300 درهم، 1300 درهم، 1300 درهم، 1300 درهم. هانتوما كتجي يعني باينه وكتجي نازله في العنق. 1300 درهم هادي، 1300 درهم. السنيسه ديالتها رقيقه، مي لو موتيف ديالها راه قاصح وصحيح. اختي عيطت لك وما جاوبتينيش، بغيت سلسله ديال سميه. اختي لينا غنكون غير ما شفتش الميساج ديالك، خلي لي ان ميساج في الواتساب راه غادي نجاوبك، كوني هانيه. السنيسه ديال سميه راه كنصاوبهم سور كوموند، تقريبا واحد اون سيمين تكون موجوده. اختي شين ديال لويز تكون لاشين غليظه، عافاك. اختي حفصه ما موجداهمش ليك دابا، دوزي عندي ان شاء الله سور بريفي، راه عندي بزاف لي موديل في لاشين ديال لويز،
كاين اللي رقيقه، كاين اللي مويه، وكاين اللي غلاظ، راه كلهم كاينين. ليماج فلو. اختي خديجه، واش عندكم كاملين تيبان لكم ليماج فلو ولا غير خديجه؟ شيماء tu peux me montrer des bracelets؟ وي لا عواطف افيك بليزير. قولوا لي بعدا غير لا كاليتي د ليماج واش كتبان لكم مزيان ولا لا، اكدوا لي عافاكم كم صا باش نقدر نكمل مزيان. قولوا لي واش كيبان لكم داكشي وهذاك. اختي عافاك السلسله اللي فيها الساروت. لا فاطمه بالنسبه ديال الساروت دوزي عندي البريفي ان شاء الله نوريها لك، ما موجداش حتى هي قبلتي. لي في قولوا لي عافاكم ليماج واش كتبان مزيان ولا لا، ليماج واش مزيانه ولا مضببه. هانتوما بون بالنسبه لي بغاسلي كاين عندي هاد لي موديل اللي جبت لكم اليوم. كاين هاد لي موديل هذا ديال ازبيلاي، كاين هذا ديال ميسيكا، وكاين هذا ديال مي بارفوا سي بون. انا عندي مزيان اختي شيماء، نو الي با بيان. شوفي لي ليماج في انستغرام واش مزيانه ولا لا. دابا مزيانه الصوره مزيانه، دونك الاغلبيه تيقول لي مزيان، وكاين شي وحدين تيقولوا لي فلو. ما عرفتش الصراحه، انا عندي باين مزيان، وكنشوف هنا من دي تليفون اخرين تيبان لي مزيان. دابا زوينه، مره تتبان مزيان مره لا. داكوغ ما نكذبش عليكم حيت فيريفيت لا كونيكسيون خدامه مزيان، كلشي هو هذاك. والله ما نكذب عليكم انا بان لي مزيان. فيريفيت لا كونيكسيون كلشي هو هذاك مزيان، كيبان كلشي مزيان، ما كاينش بروبليم فيه. سير هانتوما لي في بالنسبه لي بغاسلي، حيت دابا الاغلبيه تيقول لي مزيان، كنظن غيكون غير شي بروبليم د كونيكسيون ولا هذا. دابا مزيان دابا مزيان دابا مزيان، سي بون نكملوا ان شاء الله. دونك لي بغاسلي البنات عندي لكم هادو ديال ازويلاي، ميسيكا الكلو. شفتوا هادو ماريتهم لي 3. بالنسبه لازويلاي داير الثمن ديالو 5500 درهم، هذا 5500 درهم، 5500 درهم. عندي لكم هاد لو دوزيام موديل ديال ميسيكا داير الثمن ديالو 7000 درهم، 7000 درهم البنات، هذا 7000 درهم. عندي لكم هاد لو كلو داير 3700 درهم، 3700 درهم. سي بون دابا مزيان، سا مارش بارفي. دونك دابا كيبان لكم مزيان داكشي اللي بغينا. هانتوما لي في عندي لكم ازويلاي 5500 درهم، 5500 درهم ابوبخي 550 اورو. عندي لكم هاد الوسطاني ديال ميسيكا 7000 درهم، 7000 درهم ابوبخي 700 اورو، 700 اورو تقريبا. عندي لكم هاد لو كلو داير الثمن ديالو 3700 درهم، 74000 ريال ابوبخي 370 اورو. فوالا تقدروا تسكرينيو اي موديل عجبكم اي دوزو عندنا ان شاء الله سو بريفي الا بغيتو تعرفوا عليه بلوس دانفورماسيون. الوغ هادو صراحه سي لي بغاسلي دابا خلاص لي طوندونس بزاف. هانتوما فيهم 3 بغاسلي دابا سي بون. شيماء بارفي اختي عواطف مرحبا، نكملوا ان شاء الله. دونك هادو لي بغاسلي اللي كنت موجوده لكم. ابار لو كلو عندي لكم هذا اللي سامبل، كاين هذا اللي في الحجيره اللي بغيتو، راه بجوجهم دايرين 3700 3700 درهم، سوا في الحجيرات سوا سامبل. لي دو راه مزيانين ولي دو صحاح. نكملوا ان شاء الله مع لي شين. كاين حتى هذا الموديل هذا ديال لاشين كارتي، هانتوما سنيسه ديالو رقيقه، اي في هذاك لو بوندونتيف ديال كارتي داير في فيس حجيره، فيس حجيره كيجي صغير هانتوما. وداير الثمن ديال هذا 1500 درهم، 1500 درهم. فوالا 1500 درهم ابوبخي 150 اورو. شفتوا شحال كل حاجه بوحديتها انصامبل كارتي. لالا سوسو بالنسبه لانصامبل كارتي كل حاجه بوحديتها. دونك عندي لاشين داير الثمن ديالها 1000 درهم، هادي 1000 درهم فيها سنيسه رقيقه وبوندونتيف هكذاك طويل، 1000 درهم 1000 درهم. عندي لي بوكل داير الثمن ديالهم 1200 درهم، 1200 لي بوكل 1200 1200 درهم. عندي لا باغ حتى هي داير الثمن ديالها 1200 درهم، 1200 درهم.
اي عندي لا غورميت ديال كارتي دايره 700 ياك. اي بالنسبه لا غورميت دايره 700 درهم 700 درهم. هانتوما كيفاش دايره 700 درهم. لا باغ 1200 درهم. لي بوكل 1200 درهم. اي لا شين بوندونتيف 1000 درهم. هادي فوالا. اي بالنسبه لا بغيتو لونسومبل كامل داير 3500 درهم 3500 درهم طول لونسومبل. بري غورميت ديال ليفيس اختي نجلاء بالنسبه لهاد لا غورميت اللي فيها ليفيس فيها اون جون رقيقه دايره 700 درهم 700 درهم. فوالا 700 درهم 700 درهم. وعندي هاد لا غورميت هادي شفتوها سامبل حتى هي 5 كود كور داير الثمن ديالها 1500 درهم 1500 درهم. هادي سامبل. وكاينه حتى لاشين ديالتها هي كيفاش دايره. لاشين ديالتها دايره 2700 درهم 2700 درهم ابوبخي 270 اورو. فوالا 2700 درهم 2700 درهم. هانتوما كيفاش كتجي. سلام شيماء. وعليكم السلام لاله حسنه مرحبا. عندي لكم كذلك البنات هاد لاشين حتى هي غزاله داير الثمن ديالها غير 700 درهم. كتجي رقيقه اي فيها واحد الحجيرات في النوار مع دي بول هنايا في الجناب شفتوها فيها دي بول صغيورين ديال الذهب حجيرات في النوار ودايره غير 700 درهم. نوريها لكم حتى هي كيفاش كتجي في البيسه تقريبا. هانتوما لي في تجي على هذا الشكل. هانتوما كتجي حلوه في البيسه فيها 3 ديال الحجيرات في النوار رقيقه وخفيفه ديال دائما. السنيسه ديالها الي تري فين وداير الثمن ديالها 700 درهم 700 درهم. دايره غير 700 درهم 700 درهم. سلام اختي. السلسله الغليظه شحال من سنتيمتر؟ لاله حنان ما عرفتش جو بونس دويتي على هادي ياك. الحمد لله. جو بونس دويتي لي على هادي اللي غليظه ياك. هادي ما نكذبش عليك شحال فيها من سنتيمتر دوزي عندي سور بريفي. مي ها انت فين كتوصل شفتي كتوصل حتى لهنايا يعني راه بلوطو طويله يعني ماشي قصيره وماشي طويله ستاندار. ها انت راه هابطه ماشي لاصقه كتجي هابطه. دوزي عندي سور بريفي نشوف ليك شحال فيها في الطول. مي هي فريمون غزاله كتجي سامبل بوغ طو لي جور صحيحه ودايره 2700 درهم 2700 درهم 2700 درهم. سلام تبارك الله. هذيك السلسله ديال العنق زوين الله يبارك فيك لاله حبيبه لاله يخطيك. خويتمات المارياج راه كاينين انا غنوريهم لكم دابا تو سويت. الوغ لي مارياج جبت لكم هاد لي موديل اللي تيجيو فان سي دي موديل فان او ميم طون صحاحين وديال دائما. دونك كاين عندي هاد لو سوليتير هذا كتجي فيه حجيره. اختي عاودي لي لو بري ديال لا غورميت اللي في يديك واللي في عنقك. اختي فدوى مرحبا. دونك لا غورميت اللي في يدي دايره 1500 درهم هادي 1500 درهم 1500 درهم. هادي 1500 درهم دايره. اي لاشين ديالتها دايره 2700 درهم 2700 درهم لاشين ديالتها. تجي غزاله في العنق سامبل صحيحه وديال طول لي جور. فرانشمون كتجي زوينه في العنق. تقدروا حتى تلبسوا معاها هكا دي شين مخلطين كيجيو زوينين. بالنسبه لي باك دو مارياج كاين عندي هاد لو موديل اللي داير الثمن ديالو 1000 درهم 1000 درهم. تيجي سامبل رقيق وصحيح 1000 درهم البنات ابوبخي 100 اورو 1000 درهم. هانتوما عندي كذلك هاد لا باك دو مارياج داير الثمن ديالها 1300 درهم 1300 درهم. فوالا الا بغيتو تسكرينيو اي موديل عجبكم هادي دايره 1300 درهم 1300 درهم 26000 ريال ابوبخي 130 اورو. فوالا. اي عندي كذلك هاد لي سوليتير. هاد سوليتير تا هو ديال مارياج كيجي تا هو سامبل وداير الثمن ديالو 1700 درهم 1700 درهم البنات. هانتوما سامبل 1700 درهم كله فيه حجرات هكا بيان سيغتي 34000 ريال. نعاود نوريكم لي باك الاخرين كمسا لا بغيتو ديروا لهم سكرين. فوالا لي في بالنسبه لي باك كاملين كاين عندي هذا 1300 درهم كاين هذا 1000 درهم كاين هذا 1700 درهم 1700 درهم 1000 درهم 1300 درهم. دونك هادو بالنسبه لي موديل ديال مارياج. سينو عندي لكم حتى دي زونسامبل
فوالا لي في بالنسبه لي زونسامبل عندي لكم هذا الموديل هذا. غادي نحاول لي زونسامبل نلبسهم لكم كومسا تشوفوهم مزيان كيفاش تيجيو. كاين هذا الموديل اللي كيجي بحال قلوي نصو مشبك كاين نصو سيرتي داير الثمن ديالو 4500 درهم. فوالا 4500 درهم 4500 درهم. نحاول نوري لكم البوس كيفاش كيجي، نوريكم لي بوك ديالو لاشين فين كتوصل. سي ايمان دو طونجي، عيدك مبارك. الله يبارك فيك اختي ايمان، الله يبارك فيك علينا وعليك. نوريكم حتى لي بوك ديالو كيفاش كيجيو في اللبسه. جيسبيغ البنات انكم تسكرينيو اي موديل عجبكم يدوزوا عندنا ان شاء الله سور بريفي. بيان سور لا ليفريزون راه كتكون ا دوميسيل اللي كنصيفطوها لكم في المغرب كامل، يعني فين ما كنتو كنصيفطوا لكم لي زارتيكل حتى لعندكم. وبيان سور لا ليفريزون كتكون غراتويت على حسابنا من طنجه حتى للقويره، يعني فين ما كنتو كنصيفطوا لكم لي زارتيكل ديالكم. وبالنسبه لي بغا يجيو عندنا حتى المحل مرحبا بكم. حنا راه كاينين في مدينه سطات بالضبط في زنقه الذهيبيه رقم 61. دونك غدوزو عندنا سوغ واتساب نصيفطو لكم لوكاليزاسيون تجيبكم حتى لعندنا. فاتي عافاك سديري هادي. غنحاول نوريكم حتى لونسومبل كيفاش كيجي في البيسه. باك دو مارياج اللي لابسه انتي شحال البري ديالو عافاك اختي سميه؟ بالنسبه لهذا اللي لابسه انا هنايا هذا ديال الديامون. دونك هذا سي ان سوليتير ديامون كيجي اون اور بلون فيه حجيرات كاملين سي دي ديامون. لي كارا ديالهم صغيورين. دونك داير الثمن ديالو 5200 درهم. جو بونس راه باين مزيان 5200 درهم. 5200 درهم 104000 ريال. 5200 درهم كيجي كامل سيرتي اون ديامون حجيرات ديال الديامون سوليتير اون اور بلون. فيه تقريبا 0.11 كارا ولا كاليتي اش في في اس. فوالا البنات دونك هذا سي ان سوليتير اون ديامون اللي داير الثمن ديالو 5200 درهم. بيان سور البنات الا بغيتو لي موديل ديال لي ديامون راه عندنا ديسپونيبل. كاينين لي ديامون غير في لي سوليتير. الا كنتو هكا كيعجبوكم دي سوليتير اون ديامون راهم موجودين. دوزو علينا ان شاء الله سو بريفي نوريهم ليكم كاملين. سلام اختي لاباس عليك؟ عندكم داكشي زوين تبارك الله. الله يبارك فيك لاله امينه الله يخطيك شكرا بزاف يزين نيامك. هانتوما البنات بونجور اسكو فوزافي دي بيرسينغ اوغي؟ لاله جيهان مالوغوزمون لا ما عندناش صراحه لي بيرسينغ ما كاينينش. فوالا هانتوما كيفاش كيجيو على هذا الشكل وفيها بزاف ديال لي موديل من غير هادي، يعني كاين ابارتيغ دو 5200 للفوق. يعني كاين لي باك ديامون اللي كيوصلوا حتى لي ديسپونيبل عندنا بور لانستون. كاين 20000 ليكال هما اللي موجودين بور لانستون. الوغ نكملوا ان شاء الله مع لي باك ولا مع لونسومبل فينا هو. هانتوما لي في بالنسبه لونسومبل راه تيجي على هذا الشكل. السنيسله ديالتو هانتوما السنيسله كيفاش كتجي شفتوها كتجي حلوه في البيزا. هذا راه فيه سنيسله غليظه ديال شوبار. درنا لكم سنيسله ديال غورميت بلوتو سنيسله ديال غورميت. هانتوما نحاول نقرب لكم لاشين اللي درت لكم هنايا البنات راها سنيسله ديال غورميت صحيحه مع داك لي بوندونتيف لي بوكل. هانتوما كيفاش كيجيو فوالا كيجيو على هذا الشكل لي بوكل. لا باغ هانتوما لا باغ اي لا غورميت تيجيو على هذا الشكل. لا باغ ولا غورميت ديالو تيجيو غزالين في البيسه. انا لا باغ كبيره عليا شويه. لا غورميت سنيسله اي لي بوكل صراحه تيجي لونسومبل حلو في البيسه. ولونسومبل كامل داير الثمن ديالو 4500 درهم 4500 درهم طول لونسومبل ديال قلوي. بيان سور بهاد السنيسه اللي كتكون صحيحه شويه شفتوها الغورميت كتكون صحيحه وقصيره. داير الثمن ديال لونسومبل كامل 4500 درهم 4500 درهم. وقتي جاوبيني لا نور سمحي لي غير ما شفتش الميساج ديالك سي بوسيبل تعاودي تصيفطيه ليا نقراه. نعاود نوريكم لونسومبل البنات كوم سا اللي بغيتو ديروا له سكرين. داكشي زوين تبارك الله. الله يبارك فيك الاخ حمزه. واش عندكم رادكم منقوشين؟ لا اميره لا بالنسبه لي غادكو عندنا السامبل اللي غادكو اللي كيجيو سامبل هما اللي كاينين. هانتوما لي في طول لونسومبل كيجي على هذا الشكل.
داير الثمن ديالو 4500 درهم، 4500 درهم. موا جو لي بري ترو بيان غزال. الله يبارك فيك لاله كلتو، ميرسي بوكو على الكومونتير ديالك. هانتوما طول لونسامبل في اون شين غليظه. كوكو شيماء، جادور هادشي ديالكم. الله يبارك فيك لاله شيماء، لاله يختك ميرسي بوكو، حتى حنا اون تادور. لاله يختك شكرا ليك بزاف. هانتوما طول لونسامبل البنات كيجي على هاد الشكل ديال 4500 درهم، 4500 درهم. بيان سور راه فيه سنيسله غليظه. ابخي عندي لكم حتى لونسامبل ديال البنانه، تا هو كتسولونا عليه بزاف. هو هذا طول لونسامبل داير الثمن ديالو 8800 درهم، 8800 درهم، 8800 درهم. تا هو غادي نوريه لكم البنات من البوس كومسا توليو تشوفوا داكشي دو بري كيفاش كيجي. الوغ نوريكم البنات لي بوكل ديالو، لاشين كيفاش كتجي في اللبسه. كلشي غزال تبارك الله. الله يبارك فيك لاله هدى، لاله يخطيك. فوالا لاشين ديالتو حتى هي كتجي زوينه. فوالا لي في بالنسبه لاشين ديالتو ديال البنانه، ها هي كيفاش كتجي لي بوكل على هذا الشكل. صراحه انصامبل غزال، لي بوكل ديالو زوينين. لاشين ديالتو ها هي كيفاش دايره، فيها سنيسه غليظه اللي كتجي في هاد لا بانان على هذا الشكل. عندي لكم حتى لا باغ اي لا غورميت ديالها. هانتوما لا باغ ولا غورميت ديال لا بانان على هاد الشكل، كامله فيها الحجيرات بيان سيرتي. لاشين شوبار صحيحه، لا باغ لا غورميت لاشين اي لي بوكل. طول لونسامبل البنات داير 8800 درهم، 8800 درهم. هانتوما لاشين ديال البنانه دايره 8800 درهم مع لي بوكل لا باغ اي لا غورميت. هانتوما طول لونسامبل البنات لي بوكل لاشين لا غورميت اي لا باغ. دونك هنا الا بغيتو ديروا سكرين ديال لونسامبل كامل ديروا له سكرين اي دوزو على سور بريفي بور بلوس دانفورماسيون عليه. طول لونسامبل داير 8800 درهم، 8800 درهم. اختي شنو الانستا ديالك؟ نشوف لي موديل ديال لي غورميت خفاف. وي لالا مرحبا. دونك انستغرام ديالنا هو بيجوتري اميره بوين سيتات، بيجوتري اميره بوين سيتات. راه غادي تلقاي كاع لي موديل تماك، سوا سور فيسبوك سوا سور انستغرام، راه تلوحو في لي دو بلاتفورم. فوالا البنات صراحه لونسومبل غزال ديال لا بانان تيجي سوا زوين. هانتوما سورتو بهاد السلسله، سورتو بهاد السلسله كتجي زوينه. هادي خلاص لا بغيتو تلبسوها قصيره ولا تلبسوها شويه طويله راه كتجي فريمون زوينه. وداير الثمن ديالها 8800 درهم، 8800 درهم طول لونسومبل. نعاود نوريه لكم البنات بالنسبه الا بغيتو ديروا له سكرين ولا شي حاجه، نعاود نوريه لكم. فوالا لي في بالنسبه لونسومبل كامل كيف قلت لكم فيه لاشين لا غورميت لا باغ اي لي بوكل، وداير الثمن ديالو 8800 درهم، 8800 درهم. فوالا وعندي كذلك لي زونسومبل ديال الخطوبه بالنسبه لي تيبغيو دي كوليي ولا دي باغور روميين. عندي لكم هذا الموديل شفتوه، هذا بالنسبه ديال الخطوبه سي دي باغور هكا خفافين وصحيحين. هانتوما نوري لكم كيفاش كيجي في البيسه حتى هو. هادو سي دي باغور ديال الخطوبه اللي تيجيو هكا زوينين في الدهاز، او ميم طون تلبسوهم حتى بوغ طو لي جور. نوري لكم كيفاش كيجي في اللبسه. انا غنحاول نحيد كيلكو شين كوم سا يبان لكم مزيان. واش كاين عندكم سلسله ديال القهوه؟ لا لا ايا وفاء، لا ما كايناش، ما بقاتش. سلسله ديال الكافي ما بقاتش.
نحيد لكم هذه حتى هي. كنحاول نوريهم لكم البوسين حيت كيجيو احسن وكيبانو اكثر. سورتو هاد لاشين صراحه والله الا سان كود كار. هانتوما لي في شوفوا كيفاش دايره، رائعه رائعه بزاف. سورتو اللي كيبغيو يلبسوا هكا دي شين بوغ طو لي جور براتيك، ما فيهم والو. سي اون شين كتجي دايره على العنق، براتيك زويونه مع لا غورميت ديالها. لا غورميت 1500 درهم اي لا شين 2700 درهم. صحيحه فريمون ما غاديش ننمو عليها، سي موديل غزال. اي لا غورميت اي لا شين. نوري لكم حتى هي كيفاش كتجي ملبوسه لا بارور كامله. فوالا هانتوما لي في لا بارور كامله كيفاش كتجي في اللبسه. لو كوليي لي بوكل تيجيو حلوين في اللبسه على هاد الشكل نازلين. شفتو يعني ما نازلينش معيقين، تيجيو فريمون حلوين. شحال فيها من غرام هذيك السلسله ديال 2500؟ لاله اميره هذيك اللي دوزت قبيله دايره 2700 2700 درهم ماشي 2500. هذه 2700 درهم 2700 درهم. بالنسبه للميزان دوزي عندي سور قريبه نشوف لك شحال فيها. 2700 درهم اللي دايره. لو كولي ها هو كيفاش داير. لي بوكل لا باغ اي لا غورميت هما كيجيو غزالين في البيت. هانتوما شفتوا لا باغ اي لا غورميت حلوين بزاف. البيسه تجي دائما ذهب صفر هذا. هانتوما لا شين اي لي بوكل. نخلي لكم ان بتي مومون بالنسبه الا بغيتو ديروا لهم سكرين. هانتوما طول لونسامبل فيه لي بوكل لو كوليي لا باغ. صراحه كيجي زويون في البيسه. ان ميم طون تقدروا تلبسوه حتى بوغ طول لي جور. سورتو لا باغ اي لا غورميت راهم براتيك. ولونسامبل كامل انا غنشوف لكم دابا الثمن ديالو. بالنسبه للثمن ديال لونسامبل كامل داير 15000 درهم مليون ونص. 15000 درهم البنات، يعني انصامبل دقيقه للصحيح مخدوم مزيان. غنوريه لكم الا بغيتو تزيدوا ديروا له سكرين. شحال لو كلو اللي في يديك؟ لا بالنسبه لهاد لو بغاسلي كلو داير 3700 درهم. هذا 74000 ريال. 3700 درهم. تحيه ليك اختي، كنتبعوك من انجلترا. من شحال هادي غنبقى كنحبوك حتى تلقاي. الله يبارك فيك الاخ، شكرا ليك بزاف. لاله يخطيك. شحال لو كلو اللي في يديك؟ لاله ساره بالنسبه لو كلو كيف قلت لكم داير 3700 درهم. 3700 درهم 3700 درهم. لي بوكل شانيل 3 اور سي فو بلاي. ما فهمتش مزيان مي لي بوكل شانيل راهم ديسپونيبل عندنا. غادوزي عندي سو بريفي كوم سا نوريهم ليك دو بري. الوغ لاله اميره واش بغاسلي كلو خاوي من الداخل؟ لاله اميره بالنسبه لي بغاسلي كلو غير باش تكون عندكم انفورماسيون ما تيكونوش عامرين من الداخل. كاع لي بغاسلي كلو كاملين تيكونوا خاويين من الداخل. اما لا جاو يعمروهم غادي يجيو تقال بزاف. دونك لي كلو كاملين اللي كتشوفوا ما تيكونوش عامرين من الداخل، تيكونوا خاويين من الداخل. ولكن هاد الجنيبات ديالهم تيخدموهم قاصحين وصحاح، يعني تيخدموهم سوليد. ملي كتوركي عليهم فريمون تيكونوا صحاح وقاصحين، ماشي داكشي اللي خفيف. نكمل لكم ان شاء الله مع لونسامبل. نوري لكم بعدا كيفاش كيجي في البيسه. هانتوما لي في طول لونسامبل راه داير 15000 درهم مليون ونص 15000 درهم ابوبري 1500 اورو. فوالا. السلام عليكم، واش كديري توصيل لفرنسا؟ لاله ليليا وعليكم السلام. لا مالوغوزمون ما كاينش توصيل خارج المغرب، دونك التوصيل تيكون غير داخل المغرب. فوالا.
دونك بقاو معايا ان شاء الله. انا نكمل معكم دابا تو سويت. دونك فوالا لي في بالنسبه لونسومبل ديال 15000 درهم ملي نونس طول لونسومبل باغور هكا ديال طول لي جور. او ميم طون تقدروا يعني هي ديال الحضره، مي او ميم طون تقدروا تلبسوا لا غورميت لا باك ديالها هكا بوغ طول لي جور، يعني تقدروا تستعملوها حتى في لو كوتيديان. وعندي لكم كذلك واحد لونسومبل اخر حتى هو سي باغور روميه بالذهب الابيض. ها نتوما كيفاش دايره، فوالا ها نتوما كيفاش دايره لا باغور اون اور بلون. نوريها لكم حتى هي كيفاش كتجي ملبوسه. فوالا نوريها لكم كيفاش كتجي ملبوسه لو كوليي لي بوكل ولا غورميت. كيما عندك كوموند تجي من كازا شي كومونديلاش شيشان واحد اللي واحد مسالك من كازا اللي دايره المكتب ماشي لا غادي نشوف. انت فاطمه الزهراء تشوف لي اين شان نحاول نوري لكم حتى لو كوليي ديالها كيفاش كيجي. ها نتوما لي في لو كوليي تيجي على هذا الشكل فرانشمون تيجي غزال سامبل حتى هو اي اون اور بلون. لي بوكل ديالو بغيت نسولك شحال اللي تقام انصومبل ديال لويز. لا لانه هاد بالنسبه للانصومبل ديال لويز على حساب ما عندناش معيار بالضبط بشحال يتقام، حيت على حساب كاين اللي باغي موديل شويه كبير كاين اللي باغي صغير. هو تقريبا كيبدا من 22000 درهم للفوق. كاين عندي واحد لو موديل ديال واحد لا كليونط كنت خدمتو لها بشي 22000، وكاين عاوتاني واحد اخر خدمنا لها لواحد السيده ب 32000. يعني على حساب كاين ديال 22000 درهم كاين ديال 32000 درهم وكاين اللي كثر، كيبقى على حساب انت شنو الموديل اللي تبغي. دونك دوزي عندي سو بريفي هنا الواتساب نوريك لو موديل اللي قلت لك ب 22000 باش تعرفي تقريبا كيفاش داير. ابخي الا كنتي باغا اقل من هكا ديك الساعات نشوف معاك. الوغ فوالا لو كوليي تيجي على هذا الشكل لي بوكل ديالو لا باغ اي لا غورميت. هانتوما لي في دونك هنا طول لونسومبل عاوتاني لي بوكل لا باغ اي لا غورميت كامل داير الثمن ديالو غير 9000 درهم. دونك 9000 درهم البنات 9000 درهم طول لونسومبل فيه لو كوليي لي بوكل لا غورميت اي لا شين. هانتوما 9000 درهم 9000 درهم تجي اون باغور بوغ طول لي جور زوينه. هانتوما لي في غزال. دونك فوالا جيسبيغ ان لو لايف يكون عجبكم. هادو هما لي زارتيكل اللي كنت باغا نوريكم وسورتو الكود كور ديال لو لايف. عاوتاني هاد لاشين اي لا غورمي ديالها غادي نعاود نوريها لكم. فرانشمون عجبتني بزاف حيتاش كتجي سامبل صحيحه وديال دائما. بالنسبه للشين ديال السمع صراحه ما كتعجبني نحاول نوريها لكم شويه صحيحه وثقيله داكشي علاش. عفاك بغيت نشوف دي غورميت بوغ اوم. لالا وديا بالنسبه لي غورميت بوغ اوم صراحه عندنا دي بغاسلي دي غورميت لا بوغ اوم عندنا دي بغاسلي. واش بونس اللي قديتها. ها نتوما لي في كود كور ديال لو لايف هي هاد لاشين الغزاله. واش راكم متفقين معايا؟ انا فرانشمون جيم بيان كتجي سامبل ما فيهاش لا بوندونتيف لا والو، كتجي فرانشمون سامبل فيها هاد لي زانو هكذا اوفال مع الشوبار صحيحه، يعني جا مع الصح لا سامبليسيتي ديال دائما. تقدروا ميم تماريوها مع دوطخ شين مع بعضياتهم تجي زوينه. ها نتوما كيفاش دايره اي لا غورمي ديالها حتى هي غزاله. لاشين دايره 2700 درهم 2700 درهم اي لا غورميت دايره 1500 درهم 1500 درهم. فوالا دونك البنات جيسبيغ ان هاد لي زارتيكل اللي وريتكم يعجبوكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لايف مع لي زامي ديالكم. اي حاجه عجبتكم تسكرينيوها يدوزوا عندي سو بريفي في الواتساب ولا في ميسنجر. راه مرحبا بكم كاملين. نتلاقاو ان شاء الله في لايفات جداد. الله يخطيكم علينا. تبارك الله عليكم. كانت معكم شيماء مجوهرات اميره اللي كانت واجدو في مدينه سطات.